وإليك مرحبا بكم فيديو جديد. عندي شحال ما دخلت زيد الدخلة الاسطورية، وزيد عندي شحال ما حطيت زوج فيديوهات على طريق. فلهذه المناسبة السعيدة فيديو اليوم راح يكون درامي لاصحاب القلوب الضعيفة والاشخاص الوحيدة، راح يعجبكم هذا الفيديو. عزيزي المشاهد، اليوم فيديونا راح يكون تحليل لهذه الحصة التلفزيونية، وبالذات هذه الحلقة. ماشي كي ستار ترند ولا درت عليها فيديو، يا باينة لو كان ماشي ستار ترند ما فيهاش فيديو من الاساس، parce que هذه الحلقة حيرتني، وبالك انت تفرجت نفس الحلقة اللي تفرجتها انا وحيرتك معايا، واليوم لازم نفهمو شكاين. يسمى هذا الفيديو ذو مصلحة عامة، انت تنفع روحك وانا ننفع روحي، وزيد اللي abonné. في بداية الحلقة تدخل الاخت حبيبه لهذا الكرسي ولا كتاب. دير pause عزيزي المشاهد، est-ce que هذا دروك يبان لك كرسي؟ اذا كانت اجابتك لا لا، روح داوي. لا لا، روح داوي، روح راجع روحك وروح داوي. باينة، سبحان الله، باينة، شرع ربي بلي كرسي مخدوم على شكل كتاب، باينة. ومشكور ال designer ولا المصمم اللي خدم هذا الكرسي، فيه تعبير معبر. هذا الكرسي كي تريح عليه تحس بالمعلومات تطلع لك للراس. سامزاد من المستقبل. bon، العفسة اللي نساها سامزاد كانوا على الكرسي، يا ما كانش على عفسه، كان على الكرسي. وتبان لي نفس المصمم اللي صمم هذا الكرسي هو اللي صمم ديك الرمانه تاع الجلفه، ولا ما على باليش. لا علينا، تدخل الاخت حبيبه وتبدا تحكي وتقول له باللي عندي 24 ساعة، 24 سنة. وهذه الاخت حبيبه تسكن في تبسه، وهذا المقدم قاعد غير يسقسي فيه، يسقسي بزاف الله يبارك. l'essentiel جات وين يسقسيها على القراية، قال est-ce que قارية ولا ماشي قارية. صح، قريتي ما قريتيش؟ اي قريت، حبست ثانية ثانوي. ثانية ثانوي، علاش حبستي؟ حبسني بابا. علاش حبسك؟ هكاك شغل، ما الطفلة يشوف فيها قرات ولا ما قرات c'est la même chose. يعني باباك من الناس اللي يخمموا باللي القراية للطفله زيادة برك، الطفلة بلاصتها في الدار. Oui، الطفلة بلاصتها في الدار و exactement في الكوزينة، وانت واش دخلك؟ نتمسخر برك l'équipe، عندي بزاف متابعين من جنس اللطيف وماهيش باغي نحو les abonnés l'équipe، كنت نساعد. اصلا لو كان طفلة بلاصتها الدار بلاصتها الكوزينة، شكون اللي يختار عنا تليفون؟ حقك تليفون مخترعو راجل. صح هو الضوء، لو كان ماشي نساء لو كان رانا في الظلمة ضرو، même الرجال هما اللي يخترعوا الضوء. صح هو اللومبا و les piles راجل فاني. كي ندير انا دروك نخرج روحي من ذا الموقف؟ الطفلة عزيزي المشاهد عندها اهمية في المشاهدات. l'équipe مازالت نتمسخر، ما تنحوش ال abonné. المهم نرجعوا لحبيبه. حبيبه على حسب الهضرة تاعها كانت عايشه هي والعائلة تاعها في ثبات ونبات تقريبا، حتى وين الحق النهار بات تزوج في حبيبه، لكن باباها كان رافض بات تزوج. سبحان الله، باباها ومن حقه يرفض، عادي جدا. وما دارتش على باباها حبيبه وتزوجت وطلقت. mais مادام باباها كان رافض، كيفاش تزوجت وعلاش طلقت؟ ودركا حبيبه راهي مطلقه. وكي كان باباها رافض الزواج، امها وقفت مع بنتها، اسمها وقفت مع حبيبه. ايا باباها شا يروح يدير؟ راه عاود زواج. ايا موت حبيبه رفدت حبيبه وبنتها الصغيرة عليها، ايا وقلعت. على حسب الهضرة تاع حبيبه راحوا كراو في جهة واحدة اخرى غير هي وامها واختها الصغيرة، اختها واحدة اخرى صغيرة عليها normalement. وهذيك اختها الصغيرة اللي يسموها رانيا صغيرة عليها بشوية برك، طلقت هي فاني. l'équipe ذا الفيديو معمر بالطلاق. ايا موراها صراو مشاكل ما بين حبيبه واختها رانيا، كأي زوج خاوه، ما كان زوج خاوه في الدار ما يدقاوش. لكن في نهار دقات حبيبه هي واختها رانيا، ايا من ذاك النهار امها دات رانيا وراحوا، خلاو رانيا وحدها في دار، وهما كارين في دار واحدة اخرى. وحبيبه هذه ما على بالهاش كاع راهم كارين. l'équipe بيناتنا الطفلة ما تبانش مظلومة. وهذه حبيبه جات واستدعت معاها امها، وبحكم ان موت حبيبه عايشه غير هي ورانيا بعد ما هاجروا، جات معاها هذه رانيا. عزيزي المشاهد، قبل ما نستقبلوا موت رانيا عندي سر نحكيه لكم. اعزائي المشاهدين والمشاهدات، المتابعين والمتابعات، الا راكم باغيين صح تفرحوني، دخل دروك كيما راك لل Play Store ولا ال App Store، installer VPN وفعله في serveur اوروبي ولا serveur امريكي، وكمل تفرج الفيديو. بهذه الطريقة راح تدعمني بزاف وتخليني نطور في صناعة المحتوى. l'essentiel نشوفوا واش راح تقول تفاحة. والله ماني تمسخر l'équipe اللي يسموها تفاحة. نروحوا مباشرة نستقبلوا خالتي تفاحة. قالوا لي اسمك تفاحة، واش راكي؟ لاباس بخير، مرحبا بك. ما حلباتوش. انا شفت كامل الاسماء في الدنيا هذه ما عدا تفاحة، مازال ما تبان لي خالتي تفاحة تنشعت. الخلعة. الحمد لله. اول مرة تروحي للتلفزيون؟ اول مرة. وتقعدي في بلاطو هكذا وسي. سمحوا لي خاوتي mais ما قدرتش نشد روحي. دوك السؤال، est-ce que الطفلة راهي تبكي صح ولا الحصة مخدومة ولا راهي مزيره وباغيه تدخل؟ ها كلش من غير ولا راح تبكي. l'équipe المقدم هذا والله ما يحشم. وزاد سقساها الناس واش يعيطوا لك برا، قالت له لا لا، يعيطوا لي خالتي تاع يا ودي قادر روحك وبرك انا من هذه تفاحة. شوفوا la réponse تاعو. لا انا ماشي خالتي، انا قريب قدك في العمر، معليش تفاحة. وبدل لها ال sujet وسقساها est-ce que راكي عارفه شكون اللي جابك الحصة ولا لا لا. هي قالت oui bien sûr، ماذا بيا نعرف شكون. لحد الان كل شيء راه normal، mais الموسيقى واش دخلها هذه؟ زعما بيزيدوا التشويق والدراما. OK. L'équipe، انا ما تساعدنيش دير الموسيقى، نحيها وندير موسيقى درامية من عندي، parce que الحالة انقلبت كوميديا. هاي جات اللي راني نحوس عليها منذ بداية الحلقة. هذه لما تعرفوهاش هي راني اخت حبيبة، تبان براءة الله يبارك، وجهها منور ياها على خرجت. ما نسوءش الظن l'équipe، بالك جاتها حالة حرجة ولا بغات. دوك تجي l'équipe. يا مخرج، المشاعر هذه تاع البكا والاصوات هذه كنت ما ديرهاش، قادر في المونتاج تقصها. ومن وجهة نظري انه هذه المشاعر عفسه privée، ومن الوقاحة ديرها في حصة تلفزيونية عائليه. هاي عاودت دخلت l'équipe، قلت لكم تعاود ترجع، ما زالت لحد الان في mode البراءه. نرجع لتفاحه. بكل اختصار، الهضرة اللي دارت بينها وبين بنتها حبيبه، وقالت لها علاش خليتيني ورحتي. ايا حبيبه قالت لما تفاحة علاش رحتي وخليتيني؟ ايا امها ريبوندات لها، قالت لها رحت parce que كنت تداقي انت واختك رانيا. mais المشكلة اللي حيرتني علاه راحت؟ Bon، قلت لك المشاكل، mais المشاكل ما بين الخاوه كاينين في الدار، ما كاش دار ما تصيبش فيها اخ مداقي مع اخوه، سواء كانوا كبار. صح l'équipe، انا ما درتش الفيديو باش نشوفوا الهضرة تاع رانيا. L'équipe، من قوة اللي رانيا تبان عاقلة، راني خايف الا نطلعوها لذاك الكرسي اللي على شكل كتاب وتقعد ساكته من قوة الحشمه. A few minutes later. هو l'équipe، اسحبوا كلامي، شت على يقول لك ما تحكمش على الكتاب من غلافه ولا من عنوانه، ها la preuve. خلاصة القول انه رانيا لسانها طويل، اختها قدامها وراه تمنشر فيها في ظهرها. خلاصة القول عزيزي المشاهد انه ال défaut فيا انا اللي درت فيديو عليهم. و l'équipe، هذا كان فيديو لنا اليوم، نتمنى اني كنت عند حسن ظنكم بيا، وهذا ما كان. اللعبة الألعاب ال battle royale الخاصة واللعبة التي يعشقها.